بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. وبعد، فأحمد الله عز وجل أن يسر للحضور في هذا المؤتمر المبارك الذي تميز في عنوانه وتميز في خطبه ومحاضراته. وأشكر لجمعية أهل الحديث دعوتها لي وعلى رأسه فضيلة الشيخ الصاعدي الذي اجتهد في تنظيم والإعداد هو ومن معه من المشايخ الفضلاء في أن يظهر هذا المؤتمر على الوجه الأكمل. أيها الإخوة، لا أحب حقيقة أن أطيل، ولكن أحب أن أركز على بعض النقاط المهمة في موضوع المؤتمر الذي يتركز على دور الأئمة الكرام. الإمام هو محور المسجد، والمسجد هو محور الاجتماع للمسلمين. وقد بدأ النبي صلى الله عليه وسلم أول ما بدأ حينما هاجر إلى المدينة في بناء المسجد، لأن به ومنه تنطلق الدعوة والعلم والإرشاد وتفقد أحوال المسلمين بعضهم لبعض. الإمام له دور عظيم في هذا الأمر. الإمام قدوة، ويجب أن يكون قدوة في علمه وعمله وسلوكه وسمته وتفكيره وتعامله مع الآخرين، لأن الناس ينظرون إليه باعتباره قدوة يتمثل سنة النبي صلى الله عليه وسلم. يجب عليه أن يراعي هذا الأمر في جميع ما يأتي وما يذر. وإذا كان الأمر كذلك فللإمام دور مهم في توجيه الناس الوجهة الصحيحة، الوجهة السليمة، الوجهة الموافقة لكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وفي هذا السياق يحرص الإمام على تحذير الناس وإبعادهم من أسباب التفرق والاختلاف والتنازع والتعصب والتحزب وغير ذلك مما ينافي مقاصد الإسلام في الحث على الاجتماع والتآلف والتآخي. قد قال الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقد تضافرت الآيات في النهي عن التفرق وذمه
كما قال سبحانه وتعالى: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وقال سبحانه وتعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله. فالتفرق ليس من سمات المسلمين، وإنما هو من سمات أهل الضلال والعياذ بالله. فللإمام دور عظيم في ترسيخ مبدأ التآخي والتآلف من خلال ما يلقيه من خطب، ومن خلال ما يشرحه ويفسره من آيات وأحاديث، ومن خلال أيضا تعامله مع القضايا التي تحدث في العالم الإسلامي. وأذكر أن شيخ الإسلام رحمه الله تعرض لهذا الموضوع في عديد من كتبه، حتى إنه ذكر رحمه الله أن على الإمام أن يترك القول الراجح ويعمل بالمرجوح، أو يترك بعض السنن أحيانا إذا كان في ذلك حسم للنزاع والشقاق، وفي ذلك اجتماع الكلمة، لأن اجتماع الكلمة أمر واجب، فلا يترك الواجب لأجل أمر مستحب. وذكر في هذا السياق مسألة الجهر بالبسملة ومسألة القنوت ونحو ذلك من الأمثلة المشهورة. أيضا على الإمام أن يربي الناس على رحابة الصدر وعلى حسن الظن وعلى احترام العلماء ونبذ التعصب والتنافر، وأن يغرس في نفوس من يتصل بهم ومن يوجههم، أن يغرس في نفوسهم العذر للآخرين المجتهدين الذين أخطأوا في اجتهادهم، كما أنه يغرس فيهم أيضا محبة الآخرين وتوجيه الآخرين الوجهة الصحيحة بالحكمة والموعظة الحسنة. من الأمور المهمة حقيقة التي ركز عليها موضوع هذا المؤتمر، وهي من مهام الإمام أن يحذر الناس من مظاهر الغلو والتطرف، وأن يدين في خطبه الظلم والتخريب، ويبين للناس بعد المنحرفين من الإرهابيين وغيرهم عن حقيقة الإسلام وتعاليمه مهما كانت نياتهم وما كانت بواعثهم. وعليه أن يكشف للناس تشويه هؤلاء للإسلام وجنايتهم عليه وعلى أهله وعلى دعاته الصادقين الذين يسلكون منهج الوسطية والاعتدال. على الإمام أن يوضح للناس بأن هؤلاء إنما يخدمون أعداء الإسلام بأفعالهم من حيث يشعرون أو لا يشعرون، وهو بهذا حينما يرسخ المفاهيم الصحيحة تجاه الأفعال المشينة المخالفة لتعاليم الإسلام، هو في الحقيقة يربي الناس على منهج القرآن والسنة التي تمقت الظلم ممن جاء به وعلى أي شخص. فالإسلام يحرم الظلم حتى على الكافر، والإسلام يحرم الباطل قولا وقبولا حتى من أقرب الناس، ويحث على قبول الحق حتى لو كان من عدوك. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة المشهور: أما إنه صدقك وهو كذوب. فصدق الشيطان في قوله إن قراءة آية الكرسي
من قرأها لا يزال عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان. فالحق يقبل ممن قاله وممن جاء به، كما أن الباطل يرد من أي شخص قاله ولو كان أقرب قريب. وفي الختام فإني أشكر لجمعية أهل الحديث إقامة هذا المؤتمر واختيار هذا الموضوع الموفق، وأشكر لهذه الجمعية جهودها وانفتاحها على الآخرين وعلى جميع شرائح المجتمع وتواصلها معهم، وهذا دليل على رغبتهم في نشر المحبة والألفة وتحقيق الأمن والسلام مع الجميع. فهي تدعو كما رأينا وسمعنا جميع الشرائح المجتمع للمشاركة وللاستماع، يستمع بعضهم من بعض ويتعاونوا على البر والتقوى فيما يخدم السلم ويخدم المصلحة العامة، والبعد عن كل ما يشوش على ذلك وما يعكر صفو الأمن، لأن هذا إذا تعكر الأمن توقفت الدعوة وتوقف الخير. ولهذا قال الله عز وجل: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فالله عز وجل امتن عليهم بالأمن، والأمن لا شك أن من أعظم أسبابه تحقيق التوحيد، كما قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون، الأمن في الدنيا والآخرة. فنشكر الجمعية حقيقة، نشكر لها جهودها في التواصل مع المجتمع وفي التعاون على تحقيق البر والتقوى وعلى تحقيق الأمن والسلام. نسأل الله عز وجل أن يديم على ديارنا الأمن والسلام، وأن يوفق الجميع لكل خير، وأن يهدينا ويسددنا في أقوالنا وأعمالنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.